حتى رؤساء المصالح الخارجية للوزارات بالإقليم، السادة قدماء المقاومين وأعضاء جيش التحرير وذوي حقوقهم، السيدات والسادة ممثلي المجتمع المدني ووسائل الإعلام الوطنية والمحلية، حضرات السيدات والسادة أيها الحضور الكريم، تمجيدا لملاحمنا البطولية الخالدة وصيانة لذاكرتنا الوطنية ولتراثنا النضالي الزاخر بالملاحم البطولية والأمجاد، تعمل المندوبية السامية لقدماء المقاومين وأعضاء جيش التحرير بتنسيق مع السلطات المحلية على إحياء ذكرياتنا الوطنية للتعريف بملحمة الاستقلال والوحدة الترابية دفاعا عن السيادة الوطنية والمقدسات الدينية والثوابت الوطنية والهوية المغربية. وفي هذا السياق نحيي اليوم الذكرى 68 للانطلاقة المباركة لعمليات جيش التحرير بشمال المملكة التي عجلت بانتهاء عهد الحجر والحماية وبزوغ عهد فجر الحرية والاستقلال، وعودة الملك الشرعي الملك المجاهد جلالة المغفور محمد الخامس طيب الله ثراه مع أسرته الملكية الشريفة إلى الأرض الوطن مظفرا منصورا حاملا مشعل الحرية والاستقلال، معلنا رحمه الله عن نهاية الجهاد الأصغر وبداية الجهاد الأكبر، جهاد البناء والتنمية الاقتصادية والاجتماعية. وخير ما نستهل به حفلنا هذا الاستماع إلى آيات حضور الكريم، نخلد الذكرى 68 لانطلاق العمليات الأولى لجيش التحرير في شمال المملكة، ونعيد من خلالها شريط تاريخنا الوطني المجيد. هذا التاريخ اللي كيجسد الملاحم والبطولات، النضالات والتضحيات لشرفاء الوطن من أجل الحرية والاستقلال، السيادة الوطنية والوحدة الترابية، ومن أجل عودة الشرعية والمشروعية التاريخية بعودة أبي الأمة وبطل التحرير والاستقلال والمقاوم الأول جلالة المغفور له محمد الخامس والعائلة الملكية الشريفة من المنفى إلى أرض الوطن، لنستلهم من هذا التاريخ المجيد ومن هذا الروائع ديال الكفاح الوطني، لنستلهم القيم الدينية والقيم الروحية والقيم الوطنية والقيم الأخلاقية والقيم الإنسانية والقيم الكونية، قيم الالتزام والوفاء والإيثار ونكران الذات والغيرة الوطنية وروح المسؤولية والتضحية اللي كتحملها هذه الذكرى ومثيلاتها من الذكريات الوطنية. فلريف الوطن وقبائله تاريخ زاخر بالأمجاد والملاحم والبطولات، وحضور أبناء هذه المناطق من شمال الوطن في إرساء الدولة المغربية منذ سالف الأزمان وسابق العهود، هذا الحضور هو قائم وحاسم وخير شاهد، إذ لم يتخلف أبناء هذه الربوع المجاهدة عن أي موعد وطني، بل كانوا منهم المنادي إلى المقاومة والنضال، جبلوا على الصدق والإخلاص ديال العمليات جيش التحرير في شمال الوطن. الفصل الأخير والجولة الحاسمة، المقارعة ديال الشعب المغربي لقوى الظلم والاستبداد والجبروت والاحتلال، واللي برزات من خلالها عناصر ديال جيش التحرير شمال، وأيضا يحيل على فندق السلام لصاحبه عبد القادر بعنان اللي كان هو العرين ديال الأسود، هو العرين اللي كانوا فيه الأسود السبعة ديال الحركات التحريرية الوطنية والمغاربية، يعني المغربية الجزائرية بالخصوص والإفريقية. ففيه نزل من المغاربة محمد آجار سعيد بن عيلات وحسن صفي الدين، ومن جبهة التحرير الوطني الجزائرية نزل فيه كذلك العربي بن المهيدي ومحمد بوضياف أحمد بن بلة وفواري بومدين وعبد العزيز بوتفليقة وغيرهم. ومن تونس كان كذلك الوطني الكبير اللي هو كان المساند الكبير ديال حركة التحرر الوطني
وحركة التحرر المغاربي اللي هو الصيدلاني حافظ إبراهيم. ومن المصريين نزل كذلك هنا في الناظور من المصريين عبد المهيمن النجار. ومن السودانيين نزل إبراهيم النيل، وهو الذي قاد الباخرة ديال دينا، الباخرة ديال دينا اللي كانت جات من الإسكندرية محملة بالأسلحة، اللي الوطنيين في مكتب المغرب العربي بالقاهرة ومعهم البطل محمد بن عبد الكريم الخطابي كانوا نسقوا من أجل الحصول على هذه الأسلحة باش تكون لحركة التحرر ديال جيش التحرير في الناظور وفي سائر أقاليم الشمال. وكذلك في هذه المدينة نزل الزعيم الجنوب إفريقي نيلسون مانديلا، اللي كان قضى مدة ديال 8 شهور ما بين الرباط وبركان ووجدة، وكان كذلك هنا في الناظور. عندما نتحدث عن الناظور فإننا نقصد ذاك الممر الضروري اللي تم عبره تزويد جيش التحرير المغربي وجيش التحرير الجزائري، جيش التحرير الوطني الجزائري، تزويدهم بالسلاح بعد إفراغ الحمولة ديال 3 البواخر التي تم استخدامها من المشرق، الباخرة ديال دينا، الباخرة ديال فخر البحار، والباخرة ديال النصر، واللي كانوا بالقيادة ديال المقاوم المرحوم حمدون شراق وهو ابن زايو وآخرون، وبالمساعدة ديال رجال من الناظور ومن القرى المجاورة لمدينة الناظور. استطاع المقاومون والمجاهدون بكل عزم وحزم وإصرار باش يفرغوا الحمولات ديال هاد البواخر 3 اللي جاو بكيفية متتالية باش يفرغوهم في الليل. وصحبه ومن والاه. أما بعد أيها الحضور الكرام، يسعد المجلس العلمي المحلي لإقليم الناظور أن يشارك في هذا المهرجان الخطاب الذي يخلد فيه الشعب المغربي ومعه أسرة المقاومة وجيش التحرير بأقاليم الناظور، دريوش، حسيمة، بولمان، تازة الذكرى 68 للانطلاقة المظفرة لعمليات جيش التحرير بشمال الوطن. ونجد في تاريخنا أن انتفاضة 2 أكتوبر سنة 1955 أعقبتها العودة المظفرة لبطل التحرير والاستقلال مولانا محمد الخامس طيب الله ثراه، ورفيقه في الكفاح والمنفى جلالة المغفور له مولانا الحسن الثاني، والأسرة الملكية الشريفة إلى أرض الوطن بعد 45 يوما، وذلك يوم 16 نوفمبر 1955. فزف إلى شعبه الوفي في أول خطاب له في يوم العودة الميمونة بشرى بزوغ فجر الحرية والاستقلال وتوحيد شمال المملكة وجنوبها. وممن شارك في هذه الانتفاضة المباركة من أبناء المنطقة المقاوم الشهبون أحمد بن عمر، الذي استحسن موقع ثكن التلمغيط فاتخذها مركزا لمواصلة التدريب على السلاح الناري ومتابعة العمل والاتصال مع مركز جيش التحرير بالناظور. ومن المشاركين في هذه الانتفاضة من أبناء المنطقة أيضا المقاوم عبد الله الزكريتي والمقاوم شعيب خيار، وهما من مؤسسي جيش التحرير بالشمال، كلفا بنقل السلاح وتوزيعه على مراكز جيش التحرير بكل من تازة والناظور والحسيمة. أيها الحضور الكرام، إن هذه الملحمة التاريخية شارك فيها العلماء والفقهاء والصلحاء بكل ما أوتوا من قوة البيان والحجة والتأثير، فأسهموا في تعزيز المقاومة وتثبيت المقاومين وأعضاء جيش التحرير بفضل خطبهم ومواعظهم ودروسهم وكذا أقلامهم عبر الجرائد والدوريات، ثم حضورهم الفعلي في الميدان واستشهاد بعضهم والحث على الدفاع عن حوزة الوطن والتمسك بحق الشعب المغربي في استقلاله وفي الالتفاف بأهداف العرش العلوي المجيد المملكة خاصة، باعتبار أنها مهد انطلاق أولى شرارات التحرر والانعتاق من براثيم الاستعمار الغاشم الذي لا يمكن أن يطيقه شعب حر مغوار يتنفس الحرية والكرامة
ولطالما كان العز والعنفوان عنوانا له، كما أنها محطة هامة تخلد بمداد الفخر والشموخ، وهي مناسبة لنستحضر فيها التضحيات الجسام التي قدمها أجدادنا مصداقا لقوله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله مولانا العظيم. ولا إن ذكرى 68 لانطلاق عمليات جيش التحرير شمال المملكة التي تصادف الفاتحة من أكتوبر من كل سنة لفرصة سانحة لنجدد كفعاليات جمعوية ومدنية بإقليم الناظور كل فروض الطاعة والولاء لصاحب الجلالة والمهابة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، ونعرب عن مدى ارتباطنا الوثيق بأهداب العرش المثين، وإننا جند طافحة بالقيم الوطنية الخالصة. نلتقي في هذا اليوم الأغر بمناسبة تخليد ذكرى 68 لانطلاق العمليات الأولى لجيش التحرير بالناظور لتكريم ثلة من رجالات وطننا الأبي ممن ساهموا في مسلسل الكفاح الوطني من أجل الحرية والاستقلال، وهي مناسبة سانحة وفرصة ثمينة للوفاء والمرور لمواقفهم وتكميل دفاعهم المستميت عن حوزة الوطن واسترجاع سيادته، كما هي وقفة تذكر وتدبر لاستذكار الأمجد من الأيام واستحضار أنبل وأحسن الذكريات الوطنية لنستقي منها جميعا، وبالخصوص الشباب والناشئة أجمل العبر والدروس للوقوف على ما سجله التاريخ من أنفة الشعب المغربي وقوة إرادته وصلابة عزيمته، وما ساهم به أبناؤه الأشاوس في الدفاع عن الملة والدين وحماية الحدود والثغور بفعل ذلكم الارتباط الوثيق والمتين والدائم بين العرش والشعب. وحري بنا في هذا المقام استحضار صفوة من أبناء هذه الربوع المجاهدة ممن كانوا في طليعة من ناصروا مسيرة التحرير وانخرطوا في معارك الجهاد دفاعا عن الوطن، وأخص بالذكر منهم المقاوم المرحوم عمرو الغمارسي، المقاوم المرحوم العربي تاج، المقاوم المرحوم أحمد البداوي، المقاوم المرحوم محمد أشيش، المقاوم المرحوم أحمد لوكيلي، والمقاوم المرحوم محمد رحيمي. نستهل هذه الكلمة باستحضار الأعمال الجليلة لأحد المقاومين الشرفاء بهذه الربوع المناضلة